400 مليون ما يجيو حتى شيء باليورو. علاش باش نجيب البناي من ايطاليا؟ سهرية كي من هذه ندخلوا منها هكا، لو كان يجيو الناس الكل لازم déjà على الراس 500، déjà لازم 3 ملايين. اضربهم انت في ثلاثة سهريات، ثلاثة سهريات يجيو à peu près 10 ملايين. الحكومة بدأت تتخذ الإجراءات والتدابير اللازمة لاستقبال أول إعصار في تاريخ تونس بلد الحضارات، وكان تهمني ما تجينيش على غرادة. تحب نبات في الشارع؟ الذي تمت سرقته من غرفة الفنانة شهرزاد. ما حكيتليش عليه هذا، عاديين هكا بريجيت وماكرون. واحدة جاية في لواج والأخرى كرشها على حلقة. انا نموت على الظلام. ريتيه اللي يحقرني ما على باليش بيه، بارك الله فيك. كنت خايف ومفجوع، لا بعد العصار هذايا تونس تولي كي سويسرا ولا كي اليابان. الحمد لله يا رب. وسامحني في الكلمة، أما البالة متاع اليوم مش باهية، ما عجبتنيش. كله ما خصلت الشيء، قال لك خصلت السعادة. غريبة كيف راجل كيف لتوا مازال مش معرس. شكون قاعد عادل حسيبة؟ هاي قسمة عامنا. يظهر لي ثمن فوس بدات تلحم. المس بدا يخطب. ملا شيخة ملا عومة، ووه ووه ووه، العزوزة هازها الواد. النقل قاعد يعيش في فترة مراهقة صعيبة برشا.